Wat ki nong Gaza ki la ngiah ïa ki lehnoh Hamas. Namar ym baroh kiba ïahap bad ka jingleh jong ki. Ki la kynnoh ba ki riew paidbah ki im jynjar na ka jingleh ki Hamas. Katba ki nongïalam jong ki Hamas ki im pahuh pahai, ki biang ki kali, ki ïeng pa ki dulan. Katba ki khun jong ki riew paidbah ki im jynjar, kim ïoh ban leit skul bha, ki riew paidbah kim shym kyrshan satia ïa ka jingleh ki lehnoh Hamas. Namar ba ka wanrah ïa ka jingjynjar ha ka jingim jong ki. أربع شباب عندي عاطلين عن العمل، وجوزي عاطل عن العمل، كل البلد عاطل عن العمل. أنا مش بحكي باسمي، أنا بحكي باسم كل أهل غزة. أولادنا 12 سنة أكلوا من أعمارهم وضيعوا من حياتهم، ليش؟ ابن المسؤول الحمساوي بقى عمره 20 سنة وإله سيارة وإله جيب وإله عمارة ومتجوز وإله كل ما يملك، وابن أولادنا لا يملكوا من الحياة شيء. بدي أوصل صوتي لكل الناس، لكل العالم، مش بس لإسماعيل هنية وللسنوار ولأبو مازن. تعالوا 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 شوفوا غزة كيف بتموت، تعالوا شوفوا غزة. بس كل واحد بده يطلع، كل واحد بس بده يجي.